يلا نسمع ايش عندك؟ مثل شو؟ قرآن كريم طبعا تقليد كبار القراء. ما شاء الله. طيب خلينا نسمع كمان. مين كبار القراء اللي الشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمه الله. الشيخ المنشاوي. الشيخ مصطفى اسماعيل. الشيخ البهتيمي. تسمحوا لي طيب. اطلب منه عبد الباسط؟ تفضل طبعا. سمعني عبد الباسط. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ما شاء الله أكبر. عليك. صدق ما الله شاء الله العظيم. عليك. ما شاء الله عليك. احسنت ما شاء الله. ننتقل للمشاوي. يلا نسمع كمان نشاوي. تفضل يا ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. احسنت ما شاء الله عليك. لا تضبط. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. صدق الله العظيم. احسنت. مين بده يحكي؟ والله وظل حدا ما خلانا نحكي. ما شاء الله عليه. ياسين، أنت مبدع ما شاء الله عليك. يعني وسحرتنا بصوتك وبأدائك. سحرتنا بقراءتك للقرآن الكريم، سحرتنا بأناشيدك الجميلة، وما خليت لنا حكي بصراحة. يعني أنت مو بدك بر من بر كبير. عارف كيف؟ أيوة بدك قمة إيفرست. وأنت قمة ما شاء الله عليك. يعني فنسمع برضو من عم إبراهيم وعم براء. ياسين، انت ان شاء الله لك مستقبل. يعني اعتقد الموهبه اللي عندك حاليا كثير من الفنانين والمطربين والمغنيين والمنشدين ما وصلوا لها كثير. تمام. واعتقد هذه الموهبه هي من ربنا، فسبحان الله اللي بيخلق اصوات بتخلي الانسان فعلا يسبح ربنا عليها. انت عندك مزمار يا ياسين، مزمار من مزامير آل داود. الله يبارك لك. وانا مش بس بر، لو في كلمه لسه اكبر من البر حاعطيك اياها لانك تستاهلها. شكرا عليك. عم براء، انتم ما شاء الله كفيتوا ووفيتوا. انا بقول لك صراحه بر بقوه. يعني ما شاء الله عليك. بدي اياك بس هيك تسال الله انه يديم عليك هالنعمه، لانه هي نعمه لازم تشكر عليها الله كثير، وما تستخدمها الا فيما يرضي رب العالمين. والله أيوة. لسه بدي احكي نفس الكلام. انا حسيت. اي والله. لانه ما شاء الله، فاستغلها احسن استغلال، والله يبارك لك فيها ان شاء الله. يعني بكل قوه. انا بالنسبه لي انت كنزي، سواء اذا طلعت كنز بالاخر او لا، انت كنزي. ما شاء الله. ما شاء الله. ومثل ما العم براء انا بثني على كلامه، انه شكرك لله عز وجل على هاي الموهبة وهذه النعمة يكون بأنك تستخدمها فيما يرضي الله. يرضي الله عز وجل.